फ़إन्न الहदीस शरीफ कमा क़ाल अल-इमाम तिर्मिज़ी अन किताबिही मन कान फ़ी बैतिही हाज़ल किताब फ़कअन्नमा फ़ी बैतिही नबिय्युन यतकल्लम। कैफ़ हाज़ा अत-ताबीर उन्ज़ुरू फ़इज़ा क़रअना अल-हदीस फ़कअन्नना नस्तमिअु इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा यतहद्दस नस्तशइर ज़ालिका नतसव्वर अनफुसना फ़ी मजलिसिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व कज़ालिका ला बुद्द लना फ़ी इल्मिल हदीस अन नतअद्दब बिआदाबिल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नतखल्लक़ बिअख़लाक़ि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नस्लुक मसलकहु फ़ी अल-इहसान इलन-नास व फ़ी तलाक़तिल वज्ह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रईस हाज़िहिल उम्सिय्यति अत-तय्यिबा अल-मुमतिअति अन-नाफ़िआ अल-हाफ़िज़ति लिल-क़ुलूब अल-मुहर्रिकति लिल-हिमम व मशाइख़ दारिल उलूम लिनदवतिल उलमा वल मदारिस अत्ताबिअति लहा व अशबाल जामिअत नदवतिल उलमा व अल मदारिस अल उख़रा अत्ताबिअति लिनदवतिल उलमा। नहनु फ़ी मुसाबक़तिन लिल हदीसिन नबवी शरीफ व क़द इस्तमअतुम इला हाज़िहि दुरूसिल क़य्यिमा अल्लती क़ाम बिइल्क़ाइहा अलैना हाउलाइल इख़्वा अन्नाबिगून अल-मुज्तहिदून व इन्ननी अंतहिज़ु हाज़िहिल फ़ुर्सा लिअर्ज़ि बअज़ि अत-तौजीहात वन-नसाइह लिल-बराअति वत-तक़द्दुम फ़ी इल्मिल हदीस नबवी शरीफ। अय्युहल इख़्वा यजिबु अलैना नहनु तुल्लाबल इल्म अन नुक़द्दिम फ़ी तअल्लुमिना अल-उलूम अल-अहम्मा फ़ल-अहम्मा। यजिबु अलैना अन नतफ़क़्क़ह फ़िक़्हल अव्वलियात व नअरिफ़ मा यंबग़ी तफ़दीलुहु व तरजीहुहु व तक़दीमुहु फ़िल इह्तिमाम। फ़यजिबु अलैना अव्वलन अन नहतम्म बिल उलूमिल आलिया व ज़ालिका लिअन्नहा आलतुन लिल फ़हम व मिरक़ातुन इलल उलूमिल आलिया। फ़मा दुमना जाहिलीना मुतजर्रिदीना अन हाज़िहिल उलूम अल-लुग़विय्या वल अदबिय्या ला नक़दिर अला फ़हमी मआनी किताबिल्लाहि अज़्ज़ा व जल्ला वत्तफ़क़्क़ुही फ़िस्सुन्ना वल उलूमिल उख़रा अश-शरइय्या फ़नकूनु वल अवाम्मु मिनन नासी सवाअन।
فميزتنا أن نقتنها كنها علوم الكتاب والسنة، أن نغوص في أعماق الكتاب والسنة. لذلك لا بد أن تركزوا على اللغة العربية والعلوم الأدبية من النحو والصرف والبلاغة والاشتقاق والأدب. فإذا فهمتم اللغة وتغلغلتم في أحشائها وأخذتم لبها وصرتم مقتدرين عليها، مقتعدين على غاربها، آخذين بناصيتها، تقدرون بعد ذلك على فتح المجالات وعلى التقدم في الميادين. ذلك هو المفتاح. ثم يجب عليكم بعد أن قدرتم على اللغة العربية وقد صرتم غواصين في بحرها، يجب عليكم أن تعتنوا بكتاب الله عز وجل فهما لمعانيه وغوصا في أسراره وفي مقاصد ربنا عز وجل ما يريده منا. فإن كتاب الله بين أيدينا كنز ثمين ولآلي نفيسة وجواهر غالية، لا نحتاج في كتاب الله عز وجل إلى بحث عن سند الآية أو عن الثابت والصحيح، فكله محفوظ والحمد لله، وهو بين أيدينا كما نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فما علينا إلا أن نتغوص وأن نتعمق ونتغلغل في قعر القرآن الكريم وفي أغوار كتاب الله عز وجل. فإذا أردنا المهارة في الحديث النبوي الشريف فلا بد لنا أولا من الاهتمام بكتاب الله عز وجل، لأن كتاب الله عز وجل بمنزلة المتن، وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثابة الشرح. فالعاقل يجعل أمامه المتن أولا وهو يركز عليه ويتصل به مباشرة، ثم يأتي إلى الشرح. فأول ما يعتني به الطالب علوم كتاب الله عز وجل، ثم يأتي إلى الحديث النبوي الشريف. فكيف يكون ماهرا في الحديث الشريف؟ عليه أن يحفظ كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحن لا نحفظ إلا 10 أحاديث أو 20 حديثا، عليكم أن تحفظوا 40 النووية كاملا. أول ما يجب تقديمه في الحفظ 40 النووية، ثم تأخذون رياض النووي وتحفظونه من الأول إلى الآخر، تستظهرونه، ولا بد أن تكرروا ما تحفظونه لكي لا تنسوه. ثم بعد ذلك من الأمور المهمة للمهارة في علم الحديث أن ننظر في تراجم المحدثين.
فكما قيل إن السراج يستنير بالسراج، فإذا أردتم أن تكونوا ماهرين في الحديث النبوي الشريف فلا بد لكم أن تتصفحوا تاريخ الإمام البخاري، ترجمة الإمام البخاري والإمام مسلم والأئمة الأربعة، وكذلك بعد ذلك الشارحين من الحافظ ابن حجر كيف صاروا إلى هذه المكانة، كيف وصلوا إلى قمة العلم الحديثي وعلم الفقه. فيجب عليكم أن تقتدوا بهديهم وأن تتأسوا بأسوتهم وأن تنسجوا على منوالهم، فهذا هو الطريق الصحيح. وكذلك مما ينبغي الاعتناء في علم الحديث الشريف التمييز بين الصحيح والضعيف، هذا من المهم الأهم. فكثيرا ما نستدل بالأحاديث الضعيفة والموضوعة، فيجب عليكم أن تطالعوا الكتب التي وضعها علماؤنا في الحديث الضعيف والموضوع، مثلا المنار المنيف في الحديث الصحيح والضعيف، وكذلك هناك كتب أخرى تنزيه الشريعة المرفوعة من الأحاديث الموضوعة، وكذلك المصنوع في الحديث الموضوع للإمام علي القاري، وقام بإعداده وتحقيقه العلامة الشيخ عبد الفتاح أبو غدة. فهذا ما يجب عليكم. ثم لا بد من الفقه في الحديث النبوي، لأن الفقه هو اللباب وهي الثمرة، فلا يكون المحدث محدثا خاليا بل يكون فقيها، ولا يكون المحدث محدثا بل يكون مفسرا. فيجب عليكم أن تأخذوا يعني الحديث ويعني تنزلوا في أعماقه فهما لمعانيه. فإن الحديث الشريف كما قال الإمام الترمذي عن كتابه: من كان في بيته هذا الكتاب فكأنما في بيته نبي يتكلم. كيف هذا التعبير؟ انظروا، فإذا قرأنا الحديث فكأننا نستمع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يتحدث، نستشعر ذلك، نتصور أنفسنا في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك لا بد لنا في علم الحديث أن نتأدب بآداب المصطفى صلى الله عليه وسلم، ونتخلق بأخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونسلك مسلكه في الإحسان إلى الناس وفي طلاقة الوجه، وكذلك في تطهير القلب وتزكية النفس من الغل والحسد والبغض، كما قال في بعض الحديث يعني إذا قدرت أن تصبح وتمسي وليس في قلبك غش لأحد فافعل، وذلك يا بني من سنتي، كما جاء في حديث للترمذي وفيه نوع من الكلام القليل ولكن لا بأس به. فهذه جوانب أردت أن أعرضها أمامكم في علم الحديث النبوي الشريف. إن شاء الله سبحانه وتعالى لو نظرتم إلى هذه الجوانب بعين الاعتبار وتدبرتم في هذه المعاني إن شاء الله سبحانه وتعالى، وعملتم بهذه النصائح المتواضعة وهذه الكلمات الحقيرة، فإن شاء الله سبحانه وتعالى ستنالون المكانة العالية، يعني تتبوؤون المنزلة المرموقة إن شاء الله سبحانه وتعالى، وليس ذلك على الله بعزيز.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين.